وكي تخدم خدمة لازم تتقنها. راه خونا تقدرت عليه، طاح في المشكل اللي رانا نظل نحكيو عليه تاع الاكسنت NC CRD. ريفيزا موتور، من نهار ريفيزا موتور مسكين ما شافش الربح. المشاكل اللي كانوا فيها mauvais départ، تاكل المازوت وتطلع له المازوت لهنا يدخل لل carter، كي يرفد la jauge يلقاها معمره لهنا بالمازوت. راح نعطيكم ال défaut بالعقل، تبعوني ودعوا لي دعوه الخير. الحاجة الاولى اللي رحت ليها، شوف السيليكون خويا العزيز، شوف سميته انا المايونيز. شوف السيليكون هذا، شوف ندير له كيلو سيليكون في ال pompe à l'huile. الحاجة الاولى اللي قلنا تاع ال mauvais départ، طوموبيل mauvais départ تدخل لك المازوت للزيت. شوفوا تيوات خوتنا العزاز هذو لقيناهم مقلبين. شوف تيوات هذو خوتنا العزاز، هاو ليك l'emplacement تاعهم الصحيح، هم les couleurs باينين. انا كيفاش لقيت تيوات؟ تيوات لقيتهم هكذا كي بدا يمونطي في المونتير. تيوات هذو كيما راكم تشوفوا يدوروا، يحط هذا ال tuyau هنا ويحط هذا ال tuyau هنا، يولي l'aller في ال retour. كي يولي l'aller في ال retour في بلاصة ال retour يكلاطي لك ال joint spi تاع l'HP. كي يكلاطي joint spi تاع l'HP، هذه هي la pompe à l'huile، يولي المازوت يدخل مع الزيت. هذا l'emplacement الصحيح خاوتنا العزاز باش تشفاو عليه، ماشي هكذا صح. وكيما راكم تشوفوا هذه السيارة باينة باللي كانت تمشي بالماء. شوف l'état تاعها، شوف هكذا يصوتيك joint culasse، يروحوا لك امورات بزاف.